بس العيشة يم العيال باختصار، تنامين تقعدين تلقيهم زعلانين. زين ليش؟ البارحة بالليل كل شيء ما بينا، ليش زعلان؟ وتلقين عمتك معصبة هيك راسها ما تزعل وما تتحكى. ها عمه صباح الخير. راسا انت تعرفين هاي تعب مار عليك هواي. هاي طبعا للبعض اكيد اللي متقى الله وحاسبها بته راح يقول الحمد لله والشكر انا مو هيك، واللي هيك راح ينغث ويكتب غير تعليقات سماوية، لان هو مسويها يعني هذا الكلام مسي. بس البعض اكو لا والله، اكو اصلا من تطلع من عيالها تبكي تقول لك انا ما اريد اعزل، اريد ابقى يم عمتي مثل امي عوضتني عن حنان الام. والله تقعدين تنامين تقعدين تلقين عيالك زعلانين، من تريدين تطلعين انت ورجلك لازم تقولين رايحة للدكتور، ما تطلعين وتقولي له انا رايحة للمطعم لو سهره لو امسية، شيليها قطنه وشيليها من ودانك. راح تقولين والله قالوني هايج، والله شو احس بطني توجعني رايحة للدكتور، وانت كذب رايحة المطعم وهي تدري كذب، وراح تطبين وراح تلقيها فاتحة دعاك ومي ومعصبه روحها وما تحكي وياك، لو تموت تندقين بيها، لو تدقي لها الواقع من الصبح لليل تبقى قافله عليك بدون اي سبب. خوش؟ هاي بدي احكي لك باختصار وليس يعني الشيء الطبيعي. تنظفين وتلمعين تجي وراك تنظف، ليش ما عاجبها تنظيفك؟ تقعدين تقلين وتطبخين تسميش مبذره. خوش؟ بطاطا الزيت خلصت، البوتيته هي نصها هي والقشور تذبها. ما تعرفون شو تسوون، فانت مال قاعدة وتبكين وحركات هاي بطلين، تصير سوالف. خوش؟ اخذيها حكي من جوجو، ما يرضون عليش ابد، خليها ببالك. حتى لو توقتين الموبايل تريدين تقعدين من الصبح، لان اذا قعدتي ساعة بالعشرة محسوبة نايمة للظهر وتلقيها طابخه ونافخه وتنذب براسك. حتى لو تقعدين من الصبح ما يرضون، حظك وبختك. واكو نايمات للظهاري يموتون عليهم ويتعبدون بيهم، البعض مو الكل. اللي تمسه الحكاية يعني هو مسويها، واللي ما تمسه راح يحمد الله انه هو مو هيك.